وإلا تعلمتي صديقي ولا صديقتي هاد الحرفة هادي، راه غادي تخدم فرنسا طاير. عرفتي شنو هي تخدم؟ مطلوبه، بس غالي غالي بزاف. المهم انا يلاه غادي للخدمة ان شاء الله، نوريكم ان شاء الله كيفاش كنخدموا، كيفاش كنطيبوا. يا بسم الله، توكلنا عليك يا الله. السلام عليكم اصدقائي، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة ديالكم مروكي في فرنسا. اخوان، اليوم كما كتشاهدوا الصباح الجو الضبابه. اليوم الصباح الاخوان 6:30 ديال الصباح، غادي ان شاء الله الخدمة وحرفه ومهنه جديدة ان شاء الله غادي نوريكم اليوم. هاد الخدمة اللي غادي نوريكم اصدقائي اليوم، هاد الخدمة اللي كتبغي تكون عندك تقريبا الصنعة. وإلا تعلمتي صديقي ولا صديقتي هاد الحرفة هادي، راه غادي تخدم فرنسا طاير. عرفتي شنو هي تخدم؟ مطلوبه مطلوبه بزاف. هي la taille اصدقائي، هي الزبير. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم la taille وغنوريكم باش كنخدموا بواحد المقص غالي غالي بزاف. المهم انا يلاه غادي للخدمة ان شاء الله، نوريكم ان شاء الله كيفاش كنخدموا، كيفاش كنطيو، الطريقة ديال la taille، نوريكم المقص كيفاش. اصدقائي كما غادي تشاهدوا معايا اليوم غادي نوريكم ان شاء الله كيفاش كنزبروا. اصدقائي اول حاجة غادي نوريها لكم هو المقص باش كنزبروا. هو هذا المقص اصدقائي باش كنزبروا الداليه. هذا المقص هذا اصدقائي لو كنقول لكم الثمن ديالو ما تيقونيش، هذا تقريبا داير 2 مليون سنتيم مغربية الاخوان. هذا المقص هذا تيخدم بالضو، ها هو شي في الرابطينو. هذا المقص هذا هو اللي باش تنخدمو هاد الداليه. هاد المقص هذا داير بحال انت بحال الشكل ديال الفردي، ها انت عنده هاد ال bouton هذا، انا نشعلو طافي، شعل من هنا بحال الشكل ديال الفردي، بحال دابا هادي. هانتوما هاد الطريقة ديال الزبير. ديما تنخليو 3 ديال les bourdons، هادو هما les bourdons، كنخليو 3 من هنا و3 من هنا، هي 6 خص يكونوا في الداليه. الداليه هي هذا هو الوسط ديالها، كنديرو 3 من هنا و3 من هنا بحال هاد l'exemple هذا. ها هي، هاي مخلين 3 ديال les bourdons هنا، ها 1 ها 2 ها 3، وتنخليو 3 ديال العيون. عاوتاني هنايا 3 مثلا، هادي هكا. هانتوما كنحيدو ديما القديم، الا ما عنديش اللي يصور ليا داكشي علاش. بهاد الطريقة هادي كنزبرو الشي، ديما كنحيدو القديم كنخليو الجديد. المقص خصو يتحك يشنتف شي شوية. هادي الطريقة ديال الزبير. الطريقة هادي. ما عنديش اللي يشد ليا، normalement انا خصني نشدهم بيديا، ما عنديش اللي يشد ليا التليفون بهاد الطريقة هادي. المهم بهذا المقص هذا هو المقص هذا راه غالي غالي بزاف اصدقائي. انتم اصدقائي، شنو رايكم بالطريقة كيفاش كيديروا هادو؟ Everything feels like a test, but I feel so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Realize I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. Desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that هذه هي الطريقة ديال la pâte. غنبدا المقص هو هذا، المقص كي داير. وهذه الخدمة ديال la pâte. هانتوما بحال هادي، هانتوما شوفوا، حنا غادي نزبروها، غادي نحيدو هذا، غادي نحيدو هذا، نحيدو هذا، نحيدو هذا، نخليوها هكا. عاوتاني نحيدو هذا، نحيدو هذا، نحيدو هذا. هذا عاوتاني، هذا القديم نخليه جديد. هذا عاوتاني كذلك، هذا عاوتاني نحيدو هادو، نخليو هذا، نقيوها، خص ضروري نقى. شتي هذا عاوتاني نحيدو هذا complet. صافي، هاد ليا كي ولات. هذه هي الطريقة ديال la taille. عاوتاني هادي هكا نحيدو هادي باش الداليه ما تطلعش. هانتوما، هاد الاخوان، واحد الحاجة بالنسبة لهاد المقص هذا خطير بزاف بالنسبة اللي الله يستر، هما تيعطيوك واحد les gants تيكون فيها الحديد في الصبع ديالها، ولكن هذيك راه ما تخدمش. هذيك راه ما تخدمش. علاش ما تخدمش؟ صافي، تنكونوا سالينا هذا النهار هذا. تقريبا هادي مع رمضان تنبداو مع 7، تنساليو مع 3، 8 السوايع ديالنا. المهم سالينا هذا النهار هذا ديال الخدمة. هانتوما كتشوفوا فين تنتواجدوا حنايا. شفت تبارك الله الداليه بدات كتنور، بدات كتطلق الورقة ديالها. نمشيو بحالنا للدار ان شاء الله. سالينا الخدمة ديال اليوم. السوارت فيه تنحطو، ما عندكم تمشيو تسرقوا لي الطوموبيل. المهم اصدقائي، كما قلت لكم، نقول لكم واحد نقطة تعريفية على هذا المقص هذا. هذا المقص هذا الاخوان، الخدمة ديالو سهلة، بحال داك الشكل ديال، بحال الشكل ديال الفردي، كيشعل، كيكون بلاصة ديال ال charge، هما هادو كيقول لك شحال فيه ديال ال charge. صافي، ملي كيبغي يخدم كيخبرك عليه. صافي، هكاك هذا كتزبر الداليه، ساهل، ماشي شي حاجة صعيبة، غير هو صعيب كما قلت لكم. الله يسر، الله يسر، سميتو، الا داز لك مع يديك راه الله يسر. شحال من واحد قطع عليه صباعو، لانه صعيب صعيب هذا. مازال ملي كتكون ما لابسش les gants، هي ضروري خصك تخدم ب les gants، حيت هو ملي كتقيس ليه في هاد الحديد هذا كيحبس هو. انت دابا ما غاديش يضرب، ولكن une fois تحيد يضرب. هو تيكونوا دايرين ليه واحد les gants ديال الحديد الصبعين، ولكن كما قلت لكم داك les gants ديال الصبع راها ما صالحاش باش تخدم بها، صعيبة باش تزبر وفي نفس الوقت تشد العود، صعيب صعيب، ما يمكنلكش تزبر. داكشي علاش كنقول لكم صعيبة. المهم المقص هو هذا، تيكون عنده هذا الخيط هذا باش ما يبقاش مدلي. وإلا دلا لك تقدر تقطعو الا مشى تشادر لك. داكشي علاش تنديروا ليه هاد ال bande هادي. وال batterie ديالو تنعلقوه هنايا، هذا هو ال batterie ديالو، normalement تيكون هكا صافي، تتخدم تطيب. هذا هو المقاد. صافي تنحيدو المقص بحال هكا. بسم الله توكلنا. المهم اصدقائي اليوم سالينا الخدمة ديالنا ديال اليوم. خليكم معايا نمشيو ان شاء الله للدار، تشوفوا معايا الطريق من هنا للدار كي دايرة. خليكم معايا. بنادم اللي تيتعلم la taille راه مطلوبه بزاف هنا في فرنسا، خصوصا فرنسا، لان الوقيته ملي كيكون الزبير مازال دابا راه الزبير سالا تقريبا، نقول سالا، بقات غا شي 10 ايام maximum كاع. الحاجة اللي بغيت نقول لكم ان بنادم اللي معلم la taille الزبير راها مطلوبه بزاف هنايا في فرنسا. الانسان خصو غير يتعلمها، هي ما صعيباش بزاف، ساهله، ولكن الا درتي العقل ديالك فيها وتعلمتيها راه مطلوبه. من الوقيته ديال la taille كتبدا تقريبا من شهر 11 هي حتى التالي ديال شهر 4 ولا حتى لشهر 5 عاد كتسالي la taille. راه ديك المدة هذه كلها تيكونوا باغيين الخدامة بزاف، وخصوصا المعلميه اللي تيطايو. داكشي علاش قلت لكم هاد الحرفة هادي راها صنعه، الا تعلمتي لا راها تنفعك بزاف بزاف بزاف، لان الدليه الا تعلمتي la taille راها انا قلت لك راه عندهم نقص كبيرة في اليد العاملة في la taille. هادشي اللي كاين اصدقائي كما كتشاهدوا، ها انتم كتشوفوا هاد البلاصة هادي كلها حقول ديال الداليه. اصدقائي كما شاهدتوا معايا هذا هو الملخص ديال la taille والزبير. كنتمنى تكون هذه المعلومات اللي عطيتكم تكونوا استفدتوا منها. انا النصيحة اللي نقول لكم هي لا تعلمتوا la taille راه مزيانه، تحتاجوها هنا في فرنسا لانها مطلوبه بزاف. المهم هذا هو النهار ديالنا في la taille، سالينا الخدمة ديالنا دابا ان شاء الله غادي بحالنا للدار كما كتشاهدوا معايا. نخليكم مع هاد ال cinématique.